السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبياتنا عليه الصلاة والسلام بيتاي برمضان وسط يعني بالهلم فيك تقلانكو قلم زعنيني بلرك ببانكو أوالكون هاوجه هندي وانا قربينكم فيكو لسموت الله يوفقنا. وعن سلمان رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال: يا أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم مبارك شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر. سلمان يودوني نبياتنا عليه الصلاة والسلام هد وقت شيزون بال تيشيزون من بالو شعبان إلينا يمترش أخير كأكبابين شعبان هبي رمضان قد يالني وري هبي من بالو ديد لاي وري متنكمان بتعال كثير ركبوهم بال هي ديد لاي وري رمضان هبي من بالو شهر عظيم يرورين وري ديد لا مبارك دو يتباركن وري كلهم جز يبيج جبان كل جز يتقابان الله موديان وانجل اللي دمو يراقفان هتاي وري متنكماني تعالك تعالى مما انبال بيتاي وري وسط حد ايام قالت إيشا سرمك تحدشي وري إبادة يبزانا يا إيتز يادت ليلة القدر بلوت إشانم إيودو تأيرين من بالو جعل الله صيامه فريدة إني وري برمضاني سمنك سمنوتي الله واجب يعني فرد يعني بهم يهون بال وقيام الليل تطوعا أروت يسجديني تراويحهم يهون صلاة الليلم سنة يهوننكم يهوني سنان يا يصوم منكو قديت علون من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريدة فيما سواه. بيتاي برمضان وري تبون تاني فيجز يعني سبب فيجز أنياني يالله إيتيت قارب سبب يرك بياني وا أجريكا تمنت بتاعتنا بالو بقنا وقت فرد تاني كتو يونا فرد الله قديته يعني يجزا صلاة ميهونا صوم ميهونا زكاة ميهونا قديته يعني يجزا يعني جزاكو الله يمزقباني كتبان بال فيجز بلوت حدقن لله بان لا إله إلا الله بي فيان بل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر هانكو بيلي فيان بل هن يسر بذكر نوتنا قناي وقت فرد تاني كتو يعني أجرك بلوتن لا دلتيت أصاب رزق بيعبنا صدق بيعنا لا توقعش بيوبي بل خيرك زالس زربي زيري حد سبتيرك السلام عليكم بيلوي هاي هل فيان بل هن هل يعني لهونا جنا وقتا يا الله هاني فردا يعني كو الله يمزكي هان بال ومن أدى فريدة فيه كمن أدى 70 فريدة فيما سواه. الله قديته يعني فرد يعني جزا دمو برمضان يعني لهونا جنا فرد بلوت صلاة فردن صوم فردن زكاة فردن جنا فرد هونا جزا وهان حتى باني جنا وقتا تسيب فرد كتو يعني سبا فرد تانيكو حد يونانا
تسيب أي فرد قطون بالون يا ولك يقول رمضان من أكل ترفع عليكم جيبه من أكل تيت تجناني بل ركبنانكو هتاي بيتاي سالوتات كيشان وهو شهر الصبر بال ممكناتم كهتاي رمضان بلوت يفركوت وري لمن حدث بالفركة رزق تيبل لويل بالفركة تيسج لويل بالفركة نفسك يما يزستئت ولا هيدوت بالفركة أنه هلم إلى تقوتك هايتاي هل بفركوتن هي رمضان وري قكا يفركوتن وري شهر الصبر بعدي فركوت دمو يركبان ويركبوا بياني بفرك يركبين من جزن جنة الركبين بال الصبر صوابه الجنة فركوت جنة ركبوا بيان بال وشهر المواساة هتاي وري يتقاقز بيانا وري هدي لادي يتقم بيان هدي لادي يتقلان نم هدمت أفتر الأفترنا يلبوانا وري يتمك سب دم باقة اليالان يرد بوانا يتقلوا بوانا وري يتقل على البوانا وري بانو شهر يزاد فيه رزق المؤمن هتاي وري يا مؤمن سب هلمك رزقك يدبل بوانا وري يا مؤمن رزق يليك بيان يدبل بيان وربالون نبي آلك فيه من فطر صائما كان مغفرة لذنوبه بان بالتاي وري برمضان وري حد سبا إن زيناني نم كتوم لافترنا باليني يا فطر لهونا جنا لونجلك أوها بتشكت تعمل حد سببات فطرت بتشا وانجلك هلم بلنك أكم وعدك رقبتي من النار وانجلم كدك لنياني أكم يوهاني جسمه تجرى ندس يعني جرى إلى نسي بيت تتحدث بات في طروت بيت وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء أكم شيشتنيا يحدث بات في طروت يركباني يسومناي سومنا نكايا وادا ميشي باتو ميت بافترة وي يقردم ولدتونات بافترت يوهاني ويشاني سومنا لامك أجرك لا تمو بمام بوهنم حتى بلا قول لبيم حتى مقس بوهنم تيقولم تيك اندسم لامك سوابك هنا سومنو يسومنا هلمك لا تمو بمانا لمن قزن حد سبلات في الطريق نمو تاني لا في الطرنا هند نمو هند أفترو تاني باليني لا أفتر حد سبا لا في الطريق هن شيشتا ديد لقزرك بال شيشتا أكو إيكاسن إيمان إنزل إيمان هدي وانجل بون لامك يا فرسان هدي جسم ما يقول لامك تجهنم جرا نسأني شيشتنياي يسوم مننيا أجر مؤلم كركبانا أبالو نبي عالك قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس كلنا يجد ما يفطر الصائم من أبالو صحابة بتهن يتعوالك النبي عليه الصلاة والسلام يا الله مليك تنيا بالو طريم كلنا صوم منني ياتفطر النبي عنقز إلى ركبنا أينك تقلانا أطفيو ليابتنا إلنا إلى ركبنا بال هن وقت من بال النبي عليه الصلاة والسلام فقال يعطي الله هذا الثواب من فطر صائبا على تمرة هن ثواب يوباني الله بعد تمر ياتفطر نسب حد تمر تقبطهم وين ما يباسكوت
ወይ هدا ግን ፊጽሎታን ሃይበ ባቦት ፊጽ ባትሪሶት ህነ ሰዋበረክ ቤና ባሉ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ግንማ በለኑም ዑለማ እቻይ ህነ አዘረክ ቤነይ ጋራ ወሰደ አጦፈ ያበለሰብ አጦፈ ማይ ያሰችሰብ አጦፈ ርስቀ ያበለሰብ ባሎኒ በለኑ ተስማሙ በል አጦፈ ነቃኒ ሶመነኛ ባበላ ባሰቼ በጀነት ውስጥ አላህ በሮሪ ደረጃ ከፍለያን ባሉ ያሰቼ ለሆነ ግን ደግሞ በጀነት ውስጥ ሐውደ ለና የነብዩ ነይ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ይሰሳል توهن الله باسشي سرم كإلى طيمة لينجسو لنقلنا عن بالو من بالو نبي عليه الصلاة والسلام تيتاي قتلوا من بالو وهو شهر أوله رحمة هتاي وري يا رمضان وري بلوتكو يا مجمرة السر يا رحمة انت رحمة يتفزس بيتان رحمة بلوت يا الله هدقوت الله تمرروتك يركب بوتان انت أوله رحمة بلوت يبجمرة أسر بلوت يقدت وأوسطه مغفرة بقولت على أسر دمو إيشا يمغفران توري مغفرة بلوت هذا كلان الله كلهم هدكو هن يطفى منار هدكو ما هن جزباب مدلام منار هدكو كما أفوبهم مويلان وآخره إتق من النار يريرت السر تجهنم يجرى نتعنكم البيتان انتي يريرت تكوي أيرير بلوت هانكو لهونا إيت إتاي رمضان يتكبردن الله ياراك إن وري لا إتاي حتى متقود بانجز إيلا يتكامين بلدال بعد النبي عليه الصلاة والسلام عليكم من خفف عن مملوكه فيه غفر الله له وعتقه من النار بلجنا مبالا بلجنا تريسنجز بهونا يقارن بلجنا بيون برمك إيران بلجنا بيون لوها بلياتنا سني لهونا جنا يدق صومنا نيانكا تتيتا صومنا نيانش تتيتش هن يجز أشي هتاي بالكتشان بلع تاشي أتيت باليني بلي يكأن سنم لهونا جنا الله سبحانه وتعالى أفريات ريشان أفريلان بافرانك الله من الان وانجلنهم هلمنهم هدكم مولانا ياتون وجس بتاكورين جرع لنا تيمو أبشروا إلان الله بالوني أوالكم واستكثروا فيه من 4 خصال بيتاي برمضان وري هر أتجز أبزوال هر أتجز هر أتي من جزن خصلتين ترضون بهما ربكم هوشتي اللهان تاتوي الدوم الله ودهمان الله يدب مالكو تانو وديتك يا الله أنت ركبهم هوشتي لا غناء بكم عنهما هوشتي وي أتوم هلم جنا وهن تبلوت وهن تاسوت هدم ملعي لهم اتهادقوي بمنم أينت هوشتي بالوني أوالكو أكو النهر أتنم من جزا لهونو يولي عمتا فأما الخصلتان اللتان تردون بما ربكم الله أنت تودوا بعمي بل من جزن هدي فشهادة أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله بلوت أبزو أشهد أن لا إله إلا الله بلوت أبزو وتستغفرونه استغفارا أسو أشهد أن لا إله إلا الله يلي تعنتوا استغفار أستغفر الله العظيم توبت إلى الله أستغفر الله بلوني أبزو إذا قلت هكا شاو بلوت انتلكم
هدقوتا كشاو يا ربي هدقين بلوتن وهان يا بزامل هو نجينا هوشتي اللهان تاتوي الدم الله ودمانا بيتاي بلتا الله ودمان وديتك تركبون بال أوالك هوشتي وأما الخصلتان اللتان لا غناء بكم عنهما هوشتي أتولم كده هن تبلوت قدم رير أطفال أمي ياتكش إيمان من جزن تسألون الله الجنة وتعوذون به من النار جنة تتوكسوم تجهنم يزيرة تتكيرون وهانو لكن توكسو لا إلى تكشين عنده حتى ممكن هدا قلت إلى القبانس يا ربي جنة ثوابنا تجهنم يزيرك إيران ينسل اللهم أجرنا من النار لينا مئواتا اللهم نسألك الجنة ونعوذ بك من النار كلهم كإشان توكسان وهان أكم توكسوت أبزو بال لقيتاي إن النبي عليه الصلاة والسلام لبالو إيت علماء إتاي الله في جزائك فليمو من أنه هن سورة هرأتمي سبلي لي يبدأ بقارم كي رسايان أبلين تويت رسايان بس قديم لي رسايان لقيتاي علماء إتاي حتى نتألوني هرأتمي كت ألونا قوني أقربنا أكو بصلاة رير هلم جنا لئين صلاة بالسلامة رير أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللي بعد المسجد اللي أتوم هلم جنا نتبلو طلبهم رمضان ديو جاكو هن أبزو بالون هن بابزانا الله دمو يباني يعني النان تجهنم يجريك إيرانا جنة دمو الله يوبنان إن شاء الله نبي يهدم قد كيزا وإلش وهن يعالك ويقز حقا بلوث الله بنا ومن سقى سائما سقاه الله من حودي شربة لا يزمأ حتى يدخل الجنة من بالو نبي عليه الصلاة والسلام صوم من يجي يهون سبا ما يعسج سب ما يبتتايون شربة بالبي الله يابي سب هايبم لياسج أكلا تجيم لياسج أكلا ياسج سب الله سبحانه وتعالى جيس يقيام أيام يهنا هودا ياسجيان يهنا هودا ياسجيان جنة اللي جاب جاب كلهم حتى متبعان جزء إلى تمينك لنا أنبار نبياتنا عليه الصلاة والسلام هذا أسكوت على بنا هن اللي ركبي يا نبي يحود بك الله للركبان جزالو لو انت بتشيت مدبي تيمنك تتغي بيسان تيان زوي قمران تايب يبزا قمران سمكنك مسكتي لوان شتو يبزا لنبيو تبتشيت زقاتي يسكبوا عني برتقوي سرمكا يكلبجو يالان بذات الله كلبجو يالان يقول هاتني بصوب من لصوب من ياسج سبب وهان ياسج يا وبالاني أوالا كان بالو نبيو يودونان عليه الصلاة والسلام وعن أبي مسعود الغفاري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم وأهل رمضان يا أبي مسعود الغفاري إلو إيمان صحابة من بالوني يودونان الله بلانهم يودد النماني نبياتنا عليه الصلاة والسلام سمعه مبالو حد وقتا رمضان وريك أربانا أرباني وري بانزي وقت هنكو بالو لو يعلم العباد ما رمضان لتمنت أمتي أن يكون السنة كلها يسب ولد يا رمضان وري
من الله اللي هون بيش لي برمضان است يركبوا يعني نعمة يركبوا يعني الله جوباني وانجلك الراقفاني هل نقول رمضان ينزل متاني بركة رحمة رزق تمكين مغفرة وهان سبي بيشل لتمنت أمتي أن يكون سنة كلها يهي أمت يتمينوا نار كوي تاوي رمضان أيدو مطلبيون يلون يتمينوا نار أبا لمن حد دوري ألون بركك يا لي رحمتك يا لي ترفاتك بيشلي أيدو يبون لك رمضان بيون النيلون يتمينوا نار أبا نبياتنا عليه الصلاة والسلام بيش لوينس ألتان أكو لئن دو رمضان زمان كم قالوا تالي إن زمان هان كل لمن ألتان أنا يسالي سبقن يسمينان أيدو يموت لبيون لان يسمينان أكو متمون يسمينون سبسالو تقول الله شينا فقال رجل من خزاعة يا نبي الله هن بيودوني وقت عدمش تخزاعتي لين قسمت أنمش إنكو بالا فقال إن الجنة لتزين لرمضان من رأس الحول إلى الحول جنة تايدوي اسكا ايدوي جاغو تزمان اسكا زمان جاغو لرمضان باتا ألون اندو تشلالماتي يبا هنجن فإذا كان أول يوم من رمضان برمضان مجمرتي أروت حبت ريح من تحت الأرش جنة استيالي يا تعرش تنفسات نفاس على ثلون اندو يا جنتي هلمك بدستا بافران يشيبران ألون اندو وبال آو حور الإنتاي بك لون ألون اندو رمضان لقى بقيت بك لون ماني لنا ماني إناني كشاني إنان توكساني إني قاربوتي كشنان مانكومي كمان ميلون يا والكودا حور الإنتاي تيانزونا أفرياتريشنان تيزونا يهون الني تيززنان ماني لن يكتلان يلوني عوالكون أن وقتا بيتاي برمضان وري فما من عبد يصوم يوما من رمضان هدي الله قول مؤمن بلوتن هبي برمضان هدتي أيام يصوم منا لهونا جنا بصوم منا إلا زوج زوجة من الحور العين بعدتي أيام تصوم من الله إن حور العين شاي تدارات تنزل يوبا بعدتي صوم من بالون أوالكون في خيمة من درة كما قال الله تعالى حور مكسورات في الخيام بقرآن مكوهانا ما أوالكا بياقوم ساني دكان وسط تيتاي تالماز وي لؤلؤ تيلواني بوها يتجنب باي دكان هورا الإنساي يكيرو يانا صوب من الناي سبا بالوني أوالكم على كل امرأة منهن 70 حلة بعد تدي هورا الإين بكمبليت عليه مست 7 يونان كومبليت عليهم لباس هدي تهدي ملكك يراكب انجزلو إلا الراكب دنك إلا يا أكم ويعطى 70 لونا من طيب لا تدتي هورا العين 7 يوانا شتو يوبوتا شتو عليت سونكنك هدي تهدي الله يتلاقي أين سنكنا علي ليس منه لون على ريح آخر لكل امرأة منهن 70,000
وصفة لحاجتها لا تد هور العين بإبا جنة وسط أكم 70,000 وصفة 70,000 بذاتك 70,000 خادم عليت بلن يبلوت 70,000 كلهم قلت يزينونا 70,000 وصيف مع كل وصيف صحفة من ذهب أكم 70,000 دمو خادم تزجاجان لا تدك يورك صافة عليه صافة بلوت إنكو رزق أقربو بياني بلوت لا تدك فيها لون طعام يجد لآخر لقمة منها لذة لم يجده لأوله بالتالي بس بأي شيء قادم بينجيك التايتري على بتري بعد تدك 7 عينات رزق على بي 7 عينات رزق تيبادي መጨረሻ አካባቢ የመጨረሻ ትትፈጅ ርስቂ ይበልኦታነቴ መጀመሪያ አናረይ ጺምና አላህ ያመጀገፍልላ ለየት ተባለ ጺም ሀድት ያርቲ ጺም ነክሉልን አኩም ሀድት ያርቲ ጺም ነክሉልን ሀድት ያርቲ ጹም ነክሉልን ሃንኩናኛን አላህ በጀነት ውስጥ ولكل امرأة منهن 70 سريرا لا تدي هور العين 7 يهونا ينكو ينبانجزال ألك من ياقوتة حمراء بوشا يهونا دائما عليه التاي الماز لؤلؤ لينه على كل سرير 70 فراشا بعد تدي ألقى 7 فراش على بي بطائنها من استبرق هانكو بالا الله نادي وستكا حرير اللوان لس سلانجز يوهات عينت بالا نقاني عوالكان فوق كل فراش 70 عليك بعد تدي فراش 7 راس عليه 7 راس وين 7 بركمة لبنه أنكلي هبي ويعطى زوجها مثل ذلك على سرير من ياقوتة حمراء هتاي 7 فراش 7 تراس 7 ألقى لهور الإن لادنتي مشت لادنتي يقرد ولد عليت لقارم شعبوت هانكم الله عزقات جنة موشح بالدر عليه سواران من ذهب هذا بكل يوم صابه من رمضان إنه الله يا زجاجاني الله قطاناني بمن جزن لا تد يا رمضان صومنا لصومنا إتنا يومين بلداني جناوي صلاتي ذكري جناوي بالجنانس يوها أجل جنان النكوان هنه الله الله هن أزجاجهم كما هو كتنيهم كما هو يبالي لمن جزن حتى تنك بصوم منوي يا رمضان صوم أكو إن تلسمنا هور العين تزجاجنا يبالي تيانزوي تسلاني تيزوي تيزاني أقربكم كما هو لاني للجين ولد يقرد ولد بهونت الله بيزازيتا يزازيتي تانيات جز بهونا يا مستوت صلاتش بسقت يقارش أبوتا حقك بفجيت بس تساليت متن الله أنت فرات جز بهونا جاجشتك إيرات جز بهونا جيسا تقارش أبوتا الدم الجنة يقبون جنة يقبوني يتاي حور العيني لقارش أبوتا متينا لون طور العيني بس يبقى درب اتف
بريدنت إيش تقلات تون بس بيتف بريدنت دبلني ثاني وهن لوهن استدادر عنيتان يقارت اندت بيشتت بعد الدنيا لفاتاني سقطتاني توه تتمكا نبرتاني بإيمان نم هدم الجنة بقبو يهور لينا يبلا يعني أدقيتاني هور لينا هو اللي تستدادرات إشاتا بملكم بولم جز هنتي الله يا بزيتانا توهن يتقلت يعني تان بالوني أوالكم النبي لمن حتى مزلمان جزي إلى الله أكل للجي ولدنا إن أقربكم إن أزجاج هوتيل يجردي ولدك قلبي لسه براك الله ألون صالح بتشلهن بلدانه جنة وسط يوهن يبداين يعني أدقيتان الله بال أوالكم هتاي هل برمضان هن هل الله مسيم يوباني الله اللي فرانا نسب الله اللي تيزازانا نسب بي وقتك تيزازوت هاتكيشان نبياتنا عليه الصلاة والسلام هاد وقت صحابة بسيء والكون يمين برئت قربوني خطبة ليانو نمو قربوا نستيت من برئت بالون قربوا بقربوا ريرا هي من بري درجة شيشتن خطبة البواني حد درجة لقطوني آمين بالونا وشتن يامي لقطو آمين بالو شيشتن يامي لقطو آمين بالو من جزن آمين أباموي إن ألسانان بالو بيسالو ميريرا جبريل تسمت عن الدعاء عني دعاء يعني جنهم يهون باهون تسمع موقوي بال من بال حد يمجمرة دعاء يعني لافت من جزن حد سب يا رمضان ولمت عن جيجن يعني برمضان يتقباني عناني في بالعناني وانجلك ولم كالله على دق النسب الله ترحمتك يا ريك يبا آمين باو خوشتنيا آمين لمن باو خوشتنيا آمين باوي أكم دعاني من جزن أبوت اندتك هاد صبرك باني وهن أفرقت ليشاني أستستاني دعانهم تكيبلاني جنة على الجبيت آما هنكو على جيسب الله ترحمتك يا ريك يبا آمين يهون باهون تسمع موبا شيشتنياوي آمين لمن با شيشتنيامي دعاني من جزن ياتي سن بقدك نقاني هاد سب نبي بعد صلى الله عليه وسلم بعدين رحمة الله ورد سبا محمد بعد صلى الله عليه وسلم بعد رحمة الله ورد سبا وهنم الله ترحمتك يا ريك يبا دعاني إهم تسمع مو يهون باهوني فيان باهوني إهم أكناهني ميل أهني بعد النبي عليه الصلاة والسلام عليكم لا إتاي أكو الله وانجلنا اللي ميلنا مطلعمك الله اللي أدقنا في بلا اليوبنا ما جرى شامنا دم ويريرم دم الله اللي أكننا ودا أخيرة يدي حقيقة أنقلت بيج بيتاي برمضان فيك دو أصوت ياتكيشان الله أنت أصوت ياتكيشان تينانا صوت ياتكيشان عدد صبر دوت ياتكيشان بتشالة متن دمو في جز أسبوت ما ياتكيشان وانجلنا هلهم يادقنا بالوني أسبوت ما ياتكيشان بوهاتا الله متيم بس معنا يعني نكو اللهش يسمعنا إن حديث لهلهم كتقلانك اللهش أتوم لهلهم كجيجانك أسو هلهم كبتكما يتقال لبيجن لهن هلهم كأتمتا أجرت لكمون لمن سبب كأتمتا إهنم فيان بوزن بالوني كتابون هندهم مورانونيان الله هابي يان برانا هلهم جنا بايدو أيدو يهراكبي رمضاني لن يمسكرانك اللهش والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.